اكيد الكل هسه جاي يرفع بالصوت، عبال الخلل بالجهاز. هلا والله بتابع جديد، خلاص شلونكم، شو اخباركم؟ ورجعنا لكم فيديو جديد. الفيديو مال اليوم عبارة عن تحدي للضحك، so ما اريد اطول عليكم المقدمة، خلينا نشوف الفيديو. وقبل لا نشوف الفيديو لا تنسون تحطون like وتشتركون بالقناة، قناة جدو خلف. ويلا خلينا نشوف الفيديو. جاي ينتظر احد. تعال ناصر، حياك. يقول له تعال ناصر. حياك حبيبي. شوف. تعال، وينه؟ شو سوى بوجهه؟ والله دقة ناقصة. هذا فوق التواليت خلى دي جي شغل صوت مال كلب. هذا طلع صاحبه من التواليت. حسن اسمع عشان يهلهل. صاحبه الا بال من الضحك. هذا بعد ما ينزل منه بسنة. كي كارد. يقول ابوه يسوي نفس الحركة. شوف ابوه شو يسوي له. كتب لي على فرقاك. الدبان لا يطيح. حسبي على القمر ريدي كان. يقول له ذبان. صدق اذي هذا الكلب. صار واحد فوق الاخر. اي والله صحيح. قلت تعال تعال. والله صحيح مجرب هاي الحركة. شوف الكلب شلون يباع. خلى له دي جي، خلى سماعة على طيجه. الى هنا شباب وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسون تحطون like وتشتركوا بقناة جدو خلف. كان وياكم جدو خلف، مع الف سلامة.